السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سبوع. اليوم جايب لكم موضوع خفيف لطيف راح نتكلم فيه عن مؤدية صوت هايبارا ميغومي هاياشيبارا. ولدت في عام 1967. هي مؤدية أصوات ومغنية معروفة بتمثيلها الأدوار في مسلسل الأنمي لاف هينا وسيبر ماريونيت ورانما ونيون جينيسيس إيفانجيليون وسلايرز والمحقق كونان وبوكيمون. ولدت ميغومي هاياشيبارا في عام 1967 في طوكيو اليابان. درست ميغومي في مدرسة كاثوليكية وفي إحدى المرات تعرضت للضرب في الصف الخامس. كانت هاياشيبارا عضو نادي فعال وشاركت في نوادي تنس الريشة والأحياء والإذاعة والدراما والإنجليزية. لعبت دور أليس في إنتاج اللغة الإنجليزية لأليس في بلاد العجائب. بالرغم من تأهيلها كممرضة إلا أنها لم تتوظف في مجال التمريض. في عام 1998 تزوجت، وفي عام 2004 أعلنت في برنامجها الإذاعي أنها حامل بمولودتها الأولى. الآن ننتقل يا عزيزي المتابع إلى تمثيل الأصوات. في نفس اليوم الذي قدمت فيه طلب الدراسة في مدرسة التمريض، ذهبت هاياشيبارا إلى محل الكتب وعثرت على إعلان يقدم اختبارات مجانية لتمثيل الأصوات في الأنمي في آرتس فيجن. بعد عدة أشهر من تقديم شريط تجريبي استلمت تأكيدا على اجتيازها للمرحلة الأولى، وقررت في النهاية إكمال التدريب كممرضة مع عملها في مجال التمثيل الصوتي. بعد سنة من التدريب على التمثيل الصوتي اختيرت هاياشيبارا لتأدية دور صغير في ميزون إيكاكو. في البداية واجهت بعض الصعوبات مع أدوارها وكان عليها إعادة تأدية الأدوار بعد دورات التسجيل الرئيسية. قامت هاياشيبارا في وقت لاحق باختبارات الأداء من أجل رانما، متوقعة أن تؤدي دور أكاني تيندو، لكنها اختيرت لتمثيل دور النصف الفتاة من رانما ساوتومي بدلا من ذلك. في عام 1993 و 1995 كانت هاياشيبارا ضيفة في أنمي أمريكا. في حدث 1995 قررت إلقاء خطاب بالإنجليزية بعد اعتقادها أن الترجمة في حدث 1993 لم تعكس ما قالت. في عام 1995 أدت هاياشيبارا صوت ريه إيانمي في نيون جينيسيس إيفانجيليون، الدور الذي يشير إليه بالدور المبتكر، بالإضافة إلى تأدية صوت موساشي جيسي في بوكيمون. أدت ميغومي أيضا دور هايبارا في مسلسل الأنمي المستمر المحقق كونان. أما الآن يا عزيزي المتابع خلينا نتكلم شوي عن تفاصيل حياتها أكثر. أثناء دراستها في مدرسة التمريض بدأت عملا مؤقتا كدي جي في حلبة محلية للتزلج على الجليد. بعد معرفتها أكثر كممثلة أداء بعد 17 برنامج، ألغت محطة الإذاعة البرنامج صوتي. أعطيت هاياشيبارا برنامجها الإذاعي الخاص هارتفيل ستيشن، والبرامج الأخرى المتعلقة بالأنمي التركيز على الموسيقى الشعبية. ولكن بعد 6 أشهر بدأت هاياشيبارا برنامجها الإذاعي الخاص عند إذاعة أخرى. كتاباتها: كتبت هاياشيبارا عدد من القصص المصور لمجلة أنمي مع العمل الفني لساكورا أساغي. القصة المصورة المعروفة باسم ميغومي تونز تحدثت عن حياتها الشخصية وسيرتها العملية. جمعت الفصول مختلفة في الكتاب هاشتاغ أوروسا الذي أعيدت طباعته عدة مرات. وبكذا يا عزيزي المتابع خلصنا السيرة الذاتية لممثلة صوت هايبارا ميغومي هاياشيبارا.